قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض. خرج علينا السلقلقي ياسر الخبيث زاعما بوجود ولي فطر السماوات والأرض، أو فطرت السماوات والأرض من نوره، وهي فاطمة عياذا بالله. يزعم أن فاطمة خلقت قبل السماوات وقبل خلق الأرض، ومنها فطرت السماوات والأرض. من الآن فصاعدا لما تقرأ هذه الآية الكريمة وأشباهها التي تتحدث عن أن الله تعالى فطر السماوات والأرض، فورا تفسرها هكذا، تقول الله فطر السماوات والأرض من نور فاطمة. الله فطر السماوات والأرض من نور فاطمة صلوات الله عليها، من نور فاطمة. هذا هو الاحتمال الأرجح والأقوى، وهذا هو الأثبت. هل يوجد عاقل يصدق هذا السلقلقي فتى بريطانيا المدلل السلقلقي ياسر الخسيس؟ هل يوجد عاقل يصدق مثل هذا الكذاب الأشر؟ يتفننون في الشرك بالله تبارك وتعالى، وتجد بعض الأشخاص يتبعون أمثال هؤلاء عمائم مزيفة.